Ouais, الحمد لله, ça fait plaisir تلقى les stades كيما هادوما في الجزائر, les supporters كيما تاع اليوم. C'était un bon match. On a mal rentré peut-être في الماتش ومن بعد عاودنا ولينا. Le plus important, la première victoire هنا في تيزي, وان شاء الله علاش لا لا نعاودوا نولوا لهنا. وعجبنا الحال بزاف هنا في تيزي, stade شباب, la pelouse مليحه, الحمد لله. Non, aujourd'hui دينا بزاف plaisir, même كما قلت لك ما دخلناش مليح في الماتش, بصح public كان معنا, بوسانا, عاودنا ولينا في الماتش وقدمنا مباراة قوية, و le plus important هي la victoire وفرحناهم, وان شاء الله نزيدو نكملوا هكا نخدموا, وان شاء الله الجاي افضل. Le plus important دوكا les joueurs يكونسونطريو في ال club. عندنا 3 mois et demi ما نجوش l'équipe nationale. ان شاء الله كاع les joueurs يكونوا يخدموا مليح, جاهزين لمارس ان شاء الله, باش le coach يكون عنده les choix تاع les joueurs اللي يجيبهم l'équipe nationale ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله.